يقول الشيخ عبد الرحمن بن نايف ابن مزيد الدويش رحمة الله عليه، يقول حنا نبيع الروح دون القبيلة، نسعى لها بالصلح والناس يدرون، ونحل قالات كبار وثقيلة، بالجاه ولا المال فيما يقولون، والحمل لو انه ثقيل نشيله، ما نختفي يوم الخبول يتخفون، وليزبن اللي ينهض شليله، مظلوم ولا راكبه دم وديونه، نبذل هالمجهود مع كل حيلة، والأمر عند مدبر الخلق والكون، ماني بمير بس زول وزيله، وربعه اللي يمر محله يصدونه، أنا العمسين البصاير دليله، لكبرة القاله وعجزوا يحلونه، أحلها في كل راي ووسيلة، فعلا لها الأجناب دايم يعدونه، وعاداتنا دايم نحوش النفيلة، ونلقى على العسرات ما هو على الهونة، وقول بلا فعل قليل حصيله، وفعلا على البرهان له يستقرون، يلي تعاندنا الليالي طويلة، افعل وبه ناس الفعلك يشوفون، وصلاة ربي عد وبلا المخيلة، على النبي أعداد ناس يحجون.